هاي شنو شامل؟ اني وماما نسكن هنا؟ اي نعم، بيت بسيط كانوا ناس ساكنين به. هو هذا مال السكن؟ بيوت اهل الشمال اغلبها هالشكل، ناس فقراء ما عندهم شيء. بس اني ما اسكن هنا. على كيفك ماما نضال، احنا لازم نقبل بهذا الواقع الى ان الله يفرجها علينا. اني ما مجبورة اقبل بهاي الخرابة. وبعدين شلون كاكا دلشاد يقول اني رتبت لكم بيتكم؟ هذا البيت قبل الترتيب يا آنسة كان غير شكل. هذا البيت حتى يصير بهالشكل هذا 6 زلم اشتغلوا حتى يصير هيك. ما عندكم غير خيار، رتبوا حالكم. شامل، زين انت وكريم وين راح تقعدون؟ لا تخافين خالة ام نضال، انا بالبيت اللي بصفكم، واي شيء تحتاجين انا موجود. على فكرة هذا البرميل لازم ينترس مي حتى تغسلون بيه وتشربون. زين منو راح يترس مي؟ ومنين؟ من البركة غير، وانا راح اكلف كريم يترس بالبداية الى ان تتعودين وتقومين بالمهمة. اني اترس مي؟ كريم، كريم تعال. اسمعني كريم، هذا جمال ما لك علاقة به، الظاهر يريد يسوي مشكلة ويا واحد من عندنا، فلا يستفزك بنظراته. شو اللي علاقة به؟ خليه على راحته. يلا تعال. تالي ما تالي هذا مصيرنا، الله العالم ايش راح يصير بينا. ولا ذيك الايام سيدي، هسه اني لوز كلش متونس، عبالك طالع سياح. دقوم عني، قوموا بالسياحه، خلينا ننظف الغرفه. راحتك سيدي نسويها لوز. شوف كريم، هاي كلمه سيدي انساها، شامل وبس. مو لساني ماخذ عليها. يلا كريم يلا.